منشئ دير الآن طعم شكرا أم راحة وهناء اندلاب السواس يا مع العدم انتهى الطريق. وشيدت الاسمنت وعبأت الخزائن امرت حياتك تسلفني لم يعد مهما انتهى الطريق. هل كنت محبة متسامحة سعيدة بضحكاتك أم قتلتك الأحقاد وخنقك الحسد وغلل قلبك الكره؟ لم يعد مهما انتهى الطريق. هل أحببت يوما صادقة ووجدت نصفك الأفلاطوني وعشت طعم السعادة والحب كاملا قبل أن تغادري؟ أم زارتك أجساد تمتعت حسا دون روح واستفرغت طاقاتها الحيوانية فوق جسدك البال ولم يرتح قلبك لحظة ولم تحط رحالك يوما قص شوفك الغدر؟ لم يعد مهما انتهى الطريق. من انت؟ ماذا جنيت؟ كرهت؟ احببت؟ جمعت؟ طرحت؟ عقلك؟ فكرك؟ جسدك؟ ماذا فعلت به؟ لم يعد مهما. دويو ما زلت مش ماشي، ما زلت هنا، ما نموتش توا، ما زلت نحب نعيش. دوروا عليها انتوما، تفتشوا عليها، ما نبيتهم عليها. لا ما نموتش توا. اي حبيبي وعشقت واشترت وكرهت وعشت، ما نموتش توا. عملت فيها المثال وسبيت وقتلت، عملت كيما الدجمان اللي ما باشا هذيك نتاعو، هذيك كيفاش يقولوا لها نتاعو هي. ما زلت مانيش ماشيه توا. عشقت بدني بنتي، عشقت الدنيا وانت مشيت. اما انا ما موتش توا، مازلت نستنى فيه. جيوي علاه مشي؟ انا نحبك، توحشتك، نكرهك، نكره عشان تعرف عصر بوكلون اللي عزتني اللي ابو ده. رجعتك الحاله، سيبني رجعتك الحاله.
متى ينتهي هذا الكابوس؟